وجاب حذايا ولد خالي اسمع فيه، اسمه عمر، اسمع فيه، جاب حذايا وعمل. قبل كنا صغار نعمل في كسكروت بالتاي والسكر، عرفتوا؟ نعملوا كسكروت بالتاي والسكر. خرج بقى قدام الدار ياكل فيه، ومقابلنا طفل هذايا نعيطوا له حما ابو خنانه، فاهم؟ جاي حب يفكوا له كل شيء، قال له اعطيني عظم، يمكن قال له لا ولا الله اعلم كيفاه، فك له الكسكروت. وانا وقت اللم فك 5 عواد تاع glace الاسكا ولا شنو، فاهم؟ تاخذ كعبه glace، فهمت؟ بلاش. ناقصني عود، عندي 4، ناقصني وعندي 50 فرنك، خمم باش نمشي للعطار ونقول له اعطيني كعبه glace ونكمل لك ال 50 فرنك، تسمع فيا؟ هيك هاو ما عنديش فلوس. نلقى الطفل هذايا، فهمت؟ وفرغت فيه الغل حاسي، ضربته ب 50 فرنك، وهو قدام داره كهرب يخاف مني، فهمت؟ ضربته ب 50 فرنك، حليت له زوز غرز لهنا. في ال réaction هذيك انا ما خممتش فيه هو لاباس، خممت فيه في تريحه باش ناكلها من عند امي يرحمها، فهمت؟ هزيته ودخلته لدار ونغسل له في الدم وكل شيء، وغرزت له انا بيدي. كيفاش غرست له بيدك؟ غرست له، هو يقول لي، هو يبكي وكل شيء، نضرب فيه ونغرز له. بنا خيط وبنا ابره. ابره عادية وخيط عادي تاع دبش، فهمت؟ غرزت له حاسيله، وبوه ضربني وقت فاق بيا، وامي وضربتني. فسر لي كيفاش غرزت له. غرزت له، شديت ابره وخيط وشديته هو في اللحم، هو يخاف يبكي وكل شيء ويعيط، وانا نضرب فيه ونقول له اسكت باش يعني لا داويت على حد شيء طول غرزت. انا نضرب فيه ونقول له اسكت، امي باش تجي تضربني، باش يجوا ضياف حاسيلو قدة الصالة وكل شيء، وانا ولد خالي هذا ما نركحوش. لمينا الجراري وكل شيء، اسمع فيا؟ الجراري تاع الصالة وكل شيء، وعملناهم في بيت النوم، عملناه كيما العشه، تو عباد تبقى رايضه واحنا نعملوا في عشه بالجراري، تسمع فيا؟ ومخادد وكل شيء. جاو الضياف يلقاو كان لبناك وكهو، ما ثمياش، ما لقاوش عشان يقعدوا، فاهمة؟ وامي تلوج على الجراري واحنا مسكرين على رواحنا، وقت امي عندها المفتاح، فهمت؟ وقت حلت وكل شيء الباب، تلقانا احنا نلعبوا وشادينا الشكاكل تاع الشريطه، نلعبوا بهم على اساس كرهبه قبل، فهمتها كيفاه؟ دخلت لها بحيوان، حيوان مخيف. حيوان، تفاجأت هي الحاسيل وداخت وقتها وكل شيء. واضطرت من القراية ومن بعد رجعت، سامحوني وكل شيء، خاطر حكم السنة الثالثة. سنة ثالثة طردوك؟ طردوني من سنة ثالثة، خاطر طيحت لها صغيرة وكل شيء، اسمع فيه. ومشيت هي وقتها للسبيطار وحبوا يعطوني infinité، بعد سامحتني هي وكل شيء، تفهم فيه، خاطر صغير ما نعرفش عليها وصغر وكل شيء. رجعت نقرا. انت فجعتها هي بيه ولا juste دخلت بيه في ال classe؟ فجعتها هي بالذمه، فجعتها هي خاطر ضربتني. كانت تضرب برشا هي، ربي يسامحك مدام ألفة جارتي، فهمت؟